مساء الخير، كيفكم؟ يسعد مساكم يا رب. شكرا لكل متابع عندي. بصراحة أنا بفتخر فيكم جدا جدا جدا، وكمان بيسعدني وبفتخر فيكم إنه أعمالي بال design عمالها عم تعجبكم. لذلك أنا قررت إنه هاي الأعمال بالديزاينات إنه تصير تنطبع على بلايز، لحتى يصير فيكم إنه تختاروها وتطبعوها على بلوزة وتلبسوها بأي مكان. هلا صار في link، تمام؟ هلا انا راح اتركه بال comment تحت، بتقدروا تدخلوا عليه، بتختاروا اي design بيعجبكم، مطبوع على البلوزة طبعا باللون اللي بدكم اياه. واي افكار انتم عندكم كمان حابين انها تنعمل على شكل بلوزة او حابين تنعمل على شكل design، فيكم تتواصلوا معي يعني على الرسائل الخاصة، واهلا وسهلا فيكم.